يا جماعة والله بدني عم يرجف. الشي اللي عم يصير بالشعب السوري بتركيا الله ما بيطيقه، والله الله بيكرهه. لك لقيتوا بدنا نضلنا هيك؟ لك كرمال الله ساعدوا بعضكم، ساعدوا بعض. حاجة شفتوا الفيديو هاي المرة اللي مكبلة ايديها؟ لك والله العظيم حرام يا جماعة، ماتت النخوة بروسكم، ماتت النخوة بروسكم. بدي اسألكم سؤال، المرة اللي جاية من الشام طالعة على تركيا، ولا اللي من حلب، ولا اللي من وين ما كان، عم ياخذوها هالمرة ويزتوها بإدلب. طب إدلب بلدها ما اختلفنا، وعلى عيني وراسي أهل إدلب كلياتهم حبايب قلبنا، بس وحدة بحياة عمرها مو شايفة هالمنطقة، شو بده يصير فيها؟ شغلوا عقلكم شوي، شو بده يصير فيها؟ لك ساعدوا بعضكم مشان الله، ساعدوا بعض. يلي بيقدر ياخد بيت لشي عيلة مستورة يساعدهم، شهر من هون شهر من هون، نحن بنساعد هدول، انتم بتساعدوا هدول. والله العظيم حرام. شوفوا مصر، دخيل رب مصر يا جماعة، والله العظيم مصر على عيننا وراسنا، الشعب المصري كله عيننا وراسنا. لازم بقى نحن نساعد بعض. البلد اللي عم تحارب السوري كلياتنا نوقف ضدها. وقفوا سفركم انتم خلص الأوروبيين، قطعوا العلاقة معهم، ما عاد لنا شغل معهم، إن شاء الله حدهم 60 جهنم. خلص وقفوا ضد عيلة سورية، وقفوا ضدهم كمان انتم، هدول أهلنا، هدول ناسنا يا جماعة. شبكم والله العظيم ما عاد في نخوة، والله جسمي كله عم ينفض، يفضح عرضهم. هيك بصير بالعالم. لك هدول ما لاجئين، هدول حاج تقول عن اللاجئين، هدول ما لاجئين. البلد اللي بحط السوري رجله فيها والله بتتبارك، عم يشتغلوا، عم ينتجوا، عم يرفعوا اقتصادكم، يفضح عرضكم لسه تملصوا منهم. حاجة بقى يفضح عرضكم، خافوا الله، عاملين حالكم بلد اسلام، وهي ما لكم شيء انتم بالاسلام. يلعن شرفكم بتطلعوا الواحد عن دينه.